أرجوزة الدرر اللوامع في أصل مقرأ الإمام نافع للإمام المقرئ أبي الحسن علي بن محمد بن علي الرباط التازي الشهير بابن بري المتوفى سنة 30 و700 للهجرة بأسانيد القراءة إلى الناظم رحمه الله. الحمد لله الذي أورثنا كتابه وعلمه علمنا حمدا يدوم بدوام الأبد ثم صلاته على محمد أكرم من بعث للأنام وخير من قد قام بالمقام جاء بختم الوحي والنبوءة لخير أمة من البريئة صلى عليه ربنا وسلم وآله وصحبه تكرما وبعد فاعلم أن علم القرآن أجمل ما به تحلى الإنسان وخير ما علمه وعلمه واستعمل الفكر له وفهمه وجاء في الحديث أن المهر في علمه مع الكرام البررة وجاء عن نبينا الأواه حملة القرآن أهل الله لأنه كلامه المرفع وجاء فيه شافع مشفع وقد أتت في فضله آثار ليست تفي بحملها أسفار فلنكتفي منها بما ذكرنا ولنصرف القول لما قصدنا من نظم مقرأ الإمام الخاشع أبي رؤيم المدني نافع إذ كان مقرأ إمام الحرم الثبت فيما قد روى المقدم وللذي ورد فيه أنه دون المقارئ سواه سنة فجئت منه بالذي يضطرد ثم فرشت بعد ما ينفرد في رجز مقرب مشطور لأنه أحظى من المنصور يكون للمبتدئين تبصرة وللشيوخ المقرئين تذكرة سميته بالدرر اللوامع في أصل مقرأ الإمام نافع نظمته محتسبا لله غير مفاخر ولا مباهي على الذي روى أبو سعيد عثمان ورش عالم التجويد رئيس أهل مصر في الدراية والضبط والإتقان في الرواية والعالم الصدر المعلم العلم عيسى بن مينا وهو قالون الأصم أثبت من قرأ بالمدينة ودان بالتقوى فزان دينه بينت ما جاء من اختلاف بينهما عنه أو ائتلاف وربما أطلقت في الأحكام ما اتفقا فيه عن الإمام سلكت في ذاك طريق الدان إذ كان ذا حفظ وذا إتقان حسب ما قرأت بالجميع عن ابن حمدون أبي الربيع المقرئ المحقق الفصيح ذي السند المقدم الصحيح أوردت ما أمكنني من الحجج مما يقام في طلابه حجج ومع ذا أقر بالتقصير لكل ثبت فاضل نحرير وأسأل الله تعالى العصمة في القول والفعل فتلك النعمة القول في التعوذ المختار وحكمه في الجهر والإسرار وقد أتت في لفظه أخبار وغير ما في النحل لا يختار والجهر ذاع عندنا في المذهب به والإخفاء والمسيب القول في استعمال لفظ البسملة والسكت والمختار عند النقلة قالون بين السورتين بسملة وورش الوجهان عنه نقلا واسكت يسيرا تحظى بالصواب أوصل له مبين الإعراب وبعضهم بسمل عن ضرورة في الأربع المعلومة المشهورة للفصل بين النفي والإثبات والصبر واسم الله والويلات والسكت أولى عند كل ذي نظر لأن وصفه الرحيم معتبر ولا خلاف عند ذي قراءة في تركها في حالتي براءة وذكرها في أول الفواتح والحمد لله لأمر واضح واختارها بعض أولي الأداء لفضلها في أول الأجزاء ولا تقف فيها إذا وصلتها بالصورة الأولى التي ختمتها القول في الخلاف في ميم الجميع مقرب المعنى مهذب بديع وصل ورش ضم ميم الجمع إذا أتت من قبل همز القطع وكلها سكنها قالون ما لم يكن من بعدها سكون واتفقا في ضمها في الوصل إذا أتت من قبل همز الوصل وكلهم يقف بالإسكان وفي الإشارة لهم قولان وتركها أظهر في القياس وهو الذي ارتضاه جل الناس القول فيها الضمير الواحد والخلف في قصر ومد زائد واعلم بأن صلة الضمير بالواو أو بالياء للتكثير فالهاء إن توسطت حركتين فنفع يصلها بالصلتين وهاء هذه كهاء مضمر فوصلها قبل محرك حري
واقصر لقالون يؤده معا ونؤته منها الثلاث جمعا نوله ونصله يتقيه وأرجه الحرفين مع فألقه رعاية لأصله في أصلها قبل دخول جازم في فعلها وصل بطاح الهاله مياته على خلاف فيه عن رواته ونافع نعم وصل بطاح الهاله مياته على خلاف فيه عن رواته ونفع بقصر يرضه قضى بثقل الضم وللذي مضى ولم يكن يراه فيها يرى مع ضمها وجزمه إذ غيره لفقد عينه ولامه فقد ناب له الوصل ما ناب ما فقد القول في الممدود والمقصور والمتوسط على المشهور والمد واللين معا وصفان للألف الضعيف لازمان ثم هما في الواو والياء ماتا عن ضمة أو كسرة نشأتا وصيغة الجميع للجميع تمد قدر مدها الطبيعي وفي المزيد الخلاف وقع وهو يكون وسطا ومشبعا فنافع يشبع مدهن لساكن اللزم بعدهن كمثل محياي مسكنا وما جاءك حاد والدواب مدغما أو همزة لبعدها والثقال والخلف عن قلون في المنفصل نحو بما أنزل أو ما أخفي لعدم الهمزة حال الوقف والخلف في المد لما تغير ولسكون الوقف والمد أرى وبعدها ثبتت أو تغيرت فاقصر وعن ورش توسط ثبت ما لم تكن همزة ذات الثقال بعد صحيح ساكن متصل فإنه يقصره كالقرآن ونحو مسؤولا فقس والظمآن وياء إسرائيل ذات قصر هذا الصحيح عند أهل مصر وألف التنوين أعني المبدلة منه لدى الوقوف لا تمد له وما أتى من بعد همز الوصل كإيت لانعدامه في الوصل وفي واخذ الخلاف وقع وعاد اللول وآلان معا والواو والياء متى سكنتا ما بين فتحة وهمز مدة له توسطا وفي سوآت خلف لما في العين من فعلات وقصر موئلا مع الموؤودة لكونها في حالة مفقودة ومد للسكن في الفواتح ومد عين عند كل راجح وقف بنحو سوف ريب عنهما بالمد والقصر وما بينهما القول في التحقيق والتسهيل للهمز والإسقاط والتبديل والهمز في النطق به تكلف فسهلوه تارة وحذفوا وأبدلوه حرف مد محضا ونقلوه للسكون رفضا فنافع سهل أخرى الهمزتين في كلمة فهي بذاك بين فنافع سهل أخرى الهمزتين في كلمة فهي بذاك بين لكن في المفتوحتين أبدلت عن أهل مصر ألفا ومكنت ومد قالون لما تسهل بالخلف في أشهدوا ليفصل وحيث تلتقي ثلاث تركه وفي أئمة لنقل الحركة فصل وأسقط من المفتوحتين أولهما قالون في كلمتين كجاء أمرنا وورش سهل أخراهما وقيل لا بل أبدلا وسهل الأخرى بذات الكسر نحو من السماء للمصر وأبدلا ياء خفيف الكسر من على البغاء إن وهؤلاء إن وسهل الأولى لقالون وما أدى لجمع ساكنين أدغما بحرفي الأحزاب بالتحقيق والخلف في بالسوء في الصديق وسهل الأخرى إذا من ضمتا ورش وعن قالون عكس ذا أتى وقيل بل أبدل الأخرى ورشنا مدا لدى المكسورتين وهنا ثم إذا اختلفتا وانفتحت لهما فإن الأخرى سهلت كاليا وكالواو ومهما وقعت مفتوحة واو وياء أبدلت وإن أتت بالكسر بعد الضم فالخلف فيها بين أهل العلم فمذهب الأخفش والقراء إبدالها واوا لدى الأداء ومذهب الخليل ثم سيبويه مذهب الأخفش والقراء إبدالها واوا لدى الأداء
ومذهب الخليل ثم سيبويه تسيلها كالياء والباء زيد. مذهب الأخفش والقراء إبدالها واوا لدى الأداء. ومذهب الخليل ثم سيبويه تسهيلها كالياء والبعض عليه. فصل وأبدل همز وصل اللام مدا بعيد همز الاستفهام. وبعده احذف همز وصل الفعل لعدم اللبس بهمز الوصل. فصل والاستفهام إن تكرر فصير الثاني منه خبرا. واعكسوا في النمل وفوق الروم لكتبه بالياء في المرسوم. القول في إبدال فاء الفعل والعين واللام صحيح النقل. أبدل ورش كل فاء سكنت وبعد همز للجميع أبدلت. وحقق الإوال ما تدريه من ثقل البدل في تؤويه. وإن أتت مفتوحة أبدلها واوا إذا ما الضم جاء قبلها. والعين واللام فلا تبدلهما لنافع إلا لدى بئس بما. وأبدل الذئب وبئر بيسا ورش وريا بإدغام عيسى. وإن وإنما النسيء ورش أبدله ولسكون الياء قبل ثقله.